بيبدأ فيلمنا في مدينة طوكيو مع قاتل مأجور اسمه ليدي باج، وده اسم مستعار بتقوله له مديرته ماريا وهي بتكلمه علشان تعرفه على المهمة الجديدة بتاعته واللي كلفته بيها مكان كارفر زميله، وبيقول لها انه مستعد للمهمة دي وانه بقى يروح لدكتور نفسي وبقى اهدى من الاول كتير، وبتقول له على اسم المستعار الجديد اللي هو ليدي باج ده ومعناه الخنفسة، وبيبقى قصدها ان هو محظوظ زي الخنفسة بالظبط. بيقول لها ان هو حظه وحش وبيقتل غصب عنه، وبيحكي لها مواقف كان حظه وحش فيها. وبعد كده بيوصل لمحطة القطر وبيخبط في واحد شكله غريب هناك، ده اللي بيخلي تذكرته ومفاتيحه يقعوا منه. وبعدين بيوصل لدولاب في المحطة وبياخد باله ان مفاتيحه وقعت، وبيسأل ماريا على رقم الدولاب بتاعه وده اللي هياخد منه الحاجات اللي محتاجها للمهمة، وبيفتحه بطريقته. وبعدين بياخد حاجات غريبة زي بودرة منوم والعاب نارية، بتقول له ماريا ياخد المسدس بتاعه بس بيسيبه علشان بيحاول يبعد عن العنف. وبيروح يركب القطر وبيوصل هناك الراجل اللي شكله غريب اللي خبط فيه في المحطة، وده يبقى اسمه يويتشي وليه ابن اسمه واتارو، وبيكون حد استدرجه وزقه من فوق مبنى، علشان كده بيكون ابنه بين الحياة والموت. وبيروح جد الولد اللي اسمه كيمورا يطمن عليه، وبيلوم يويتشي على اللي حصل لابنه، علشان كده يويتشي خد مسدس وراح ركب القطر علشان جات له رسالة من اللي حاول يقتل ابنه وقال له ان هو هيكون موجود في القطر ده، فراح علشان يقتله. وليدي باج بيسأل ماريا على المهمة، فقالت له انه هيسرق شنطة مستندات عليها لزقة على شكل قطر. وبيقابل الكمساري اللي بيطلب منه تذكرته، بس بيطلع فاتورة ومبيلاقيش التذكرة بعد ما وقعها، وقال له الكمساري ان هو لازم ينزل المحطة الجاية. وبعد كده بيروح يويتشي العربية اللي اتبعت له مكانها، وبيوصل للكرسي اللي قال له عليه اللي حاول يقتل ابنه، ورفع مسدسه لكنه لقى بنته صغيرة اللي قاعدة هناك وصعقته بالكهرباء، وقالت له ان هو خلاص لقاها. وبعد كده ليدي باج بيبدأ يدور على الشنطة، والغريبة ان هو لقاها بسهولة من غير ما يدور كتير، وبيسأل ماريا اذا كان في خدعة في الموضوع ولا لا، فقالت له ياخد الشنطة وينزل المحطة الجاية بس. بعد كده بنشوف ليمون وتانجرين، ودول بيبقوا قتلة مأجورين برضه، والشنطة اللي سرقها ليدي باج تبقى بتاعتهم وفيها الفلوس اللي كانت مطلوبة فدية مقابل ابن الموت الابيض، وهم راحوا انقذوه واخدينه هو الفلوس علشان يرجعوه لابوه، وكانوا مخدرينه. ولما فاق قعدوا جنبه وقالوا له ان ابوه بعتهم علشان ينقذوه. وبيكلموا ليمون عن كرتون توماس القطر، بيطلع له ألبوم لازق لشخصيات الكرتون لانه بيحلل شخصيات الناس وبيشبهها بشخصيات الكرتون ده، وبيلزق له لازقه بالشخصيه اللي شبهه. وبيقول له تانجرين انهم قتلوا 17 واحد علشان ينقذوه، لكن ليمون بيقول له ان هم 16 بس، وبيختلفوا هم الاثنين وبيعدوا اللي قتلوهم هناك واحد واحد، وبيطلعوا فعلا 16، لكن كان في واحد ماشي على الطريق فجروه بالغلط. وبكده بيطلع كلام تانجرين صح، وبيفضلوا يتناقشوا وبيبقى شكلهم مجانين اساسا. وبيحكي تانجرين لليمون عن الموت الابيض، وبيقول له انه قطع دراع واحده علشان اتاخرت في تسديد فلوس عليها 5 دقايق بس، وبيقول لابنه ان مهمتنا هي حمايتك ونرجعك لابوك انت والشنطه اللي فيها الفديه بتاعتك. وبيقول لليمون يروح يجيب الشنطه. بعد كده بيجي له مكالمه وحد بيقول له يسلم الشنطه والولد في محطه كيوتو، وبكده مهمتكم هتنتهي. بس ساعتها بص على ليمون ولقاه متعصب علشان مش لاقي الشنطه، وراح له وعرف ان الشنطه اتسرقت، وقال له ليمون لازم نلاقي اللي سرقها. بعد كده بيقف القطر في المحطه وبيجي ليدي باج علشان ينزل، بس قابله واحد غريب لابس بدله عليها دم وضربه بسكينه. بعد كده بنشوف يويتشي لما فاق وبيلاقي نفسه مربوط، وبتعرفه البنت بنفسها وبتقول له ان اسمها مالينكا، وبتجهز مسدس وبياخده علشان يقتلها، بس بتكلم واحد في المستشفى اللي موجود فيها ابنه، وبتقول له ان لو حصل لها حاجه وما ردتش على مكالماته يقتل ابنه فورا. بعد كده بنروح لليمون وتانجرين، وليمون بيقول له احنا انقذنا ابن الموت الابيض اكيد مش هيهمه الفلوس. وبيقول له تانجرين انت شكلك ما تعرفوش، وبيحكي له قصته، وبيقول له ان كان في واحد اسمه مينيجيشي بيحكم عالم العصابات في اليابان، وفي يوم من الايام انضم لعصابته راجل روسي ما كانش حد قادر يهزمه، وبسرعه جدا اترقى وبقى اقرب مستشار ليه. والناس المخلصين لمينيجيشي قالوا له ان هو خطر وما ينفعش يثق فيه، وسموه الموت الابيض. وطلع كلامهم صح لانه فعلا كون عصابته الخاصه وهجم على عصابه مينيجيشي وقتله. وقال تانجرين لليمون لو هو او حد من عصابته طالونا مش هيرحمونا. وبيقول لليمون طب ليه لما هو جامد كده ما بعتش حد من عصابته ينقذ ابنه وبعتنا احنا؟ قال له ان هو كان بيحب مراته جدا وماتت في حادثه، من ساعتها ما بيخرجش من بيته. وهو على فكره ما بعتش حد عشوائي، هو بعت ل2 محترفين وعلشان احنا كمان مسؤولين عن عمليه بوليفيا. وبقول له احنا كده انتهينا. بعد كده يويتشي بيسأل مالينكا عن اللي عاوزاه منه وليه وقعت ابنه من فوق المبنى، فقالت له انت بتشتغل مع عصابه شغاله عند الموت الابيض، وانت من يومين سلمت شنطه لحد بيشتغل معاه، وانا لقيت انها فرصه اراقب الشنطه واعرف طريق الموت الابيض. وقالت له انا عاوزاك تقتله. فقال لها وانا ازاي هقدر اعمل كده اصلا؟ قالت له استريح وسيب الموضوع ده عليا. وبعد كده بنرجع لليمون وهو بيقول لتانجرين احنا انقذنا ابن الموت الابيض
وهنلاقي اللي اخد الشنطه ونرجعها وكأن مفيش حاجه حصلت. فجهز تنجرين مسدسه وسأل ليمون اذا كان لسه لابس واكل رصاص ولا لا، ودخلوا العربيه تاني وراحوا علشان يقولوا للولد على الخطه الجديده، بس اتفاجئوا ان هو اتقتل وفي دم نازل من عينيه. وبعد كده بنشوف الذئب، وده كان شاب بينضم للعصابات في المكسيك وبقى من اشهر رجاله العصابات هناك، وكان بيحب بنت وكان المفروض هيتجوزها. ويوم فرحه خبط في الجرسون وراح علشان يمسح المشروب اللي وقع عليه، وبص لقى المعازيم كلهم ومن ضمنهم عروسته مسمومين وبينزفوا من كل جسمهم، وحد بلغه ان اللي قتل عروسته هيكون موجود على القطر. علشان كده راح يركب القطر وليدي باج قابله وهو نازل، قام طعنه في صدره، وعلشان هو محظوظ الخنجر بيجي في الموبايل بتاعه، وبيفضل يجري وراه وبيقول له انا هقتلك علشان انت قتلت مراتي. بيقول له ليدي باج انا ما اعرفكش اساسا، وبيقول له ده وخلينا نتناقش في الموضوع، وضربه بعد كده بازازه وطلع يجري منه وحدفه بالخنجر بتاعه، بس حمى نفسه بالشنطه ورد الخنجر في صدره وقتله. وبينظف الفوضى وبيثبته على كرسي وبيقعد قدامه علشان يحاول يفتكره بس ما بيعرفش. وبعد كده بيمسح تنجرين الدم اللي على وش الولد وبيلبسه نضاره اطفال علشان محدش ياخد باله ان هو ميت. بيقول لليمون يقتل اللي سرق الشنطه لو قابله. وبعد كده بيقف القطر في محطه وبيراقب ليمون الباب علشان يشوف الشنطه، وبيشوفوا ليدي باج وهو نازل وبيفتكروا علشان قابله قبل كده في عمليه وضربه بالنار، وبيجروا جوه القطر وبيوقفوا حد لابس لبس شخصيه كرتونيه وبياخد منه الشنطه، فبيضربه ويجري علشان ينزل بس الباب بيقفل وما بيلحقش. وبيرجع تاني ياخد موبايل العريس اللي قتله وبيكلم ماريا مديرته وبيقول لها ان هو فوت المحطه اللي المفروض ينزلها، ودلوقتي خبى الشنطه وقالت له ينزل المحطه اللي بعدها، وسالها عن اسم العريس ده فقالت له ان هو حضر فرحه في المكسيك وكان هو الجرسون اللي بيقدم مشاريب وكان بيعمل مهمه هناك، وبيقول لها ان هو قتله من غير ما يقصد. وبعد كده شاف تنجرين واستخبى منه وسمع وهو بيتكلم في التليفون مع حد من عصابه الموت الابيض، وعرف ان الشنطه بتاعتهم، وسمع صوت تنجرين واتخض منه وشتمه ومشي. وعدى على يوتشي ومالينكا وسالهم اذا كان في حد معاه شنطه فضه عدى عليهم، قالت له ان هو عدى من هنا وكان لابس نظاره بفريم اسود، وبعت رساله لليمون علشان يدور عليه بس لقاه فجاه قدامه وقال له انا معايا مسدس تحت الترابيزه وهو ايده فاضيه اساسا. وقال له ليدي باج انت مش فاكرني؟ قال له انت شكلك شبه ايه متشرد ابيض عرفته قبل كده. قال له ان هو قابله قبل كده في عمليه في جوهانسبرج وضربه بالنار، وقال له انا ما اعرفش غير انك انت اللي سرقت الشنطه. فقال له انا فعلا سرقتها، بس ايه رايك ارجع لكم الشنطه وتسلموها للي بعتكم ولا تقتلوني ولا اقتلكم؟ فقال له انا موافق، بس انت قتلت حد علشان تلهينا بيه وسرقت الشنطه. بيبقى قصده على ابن الموت الابيض، وليدي باج بيجي في باله الذئب، وساعتها اصلا بتسرق مالينكا الشنطه اللي بتفاوضوا عليها. وقال ليمون لليدي باج انت لو معاك مسدس انا كان زماني ميت زي ده، وشد ايده وخبطه في الترابيزه، وفضلوا يتخانقوا وحاول ليمون يقتله بالمسدس بتاعه بس ضربوا ليدي باج وخلاه يغمى عليه، وحط بودرة المنوم في الميه وسابها جنبه وخبى المسدس بتاعه، وقام مشي وكلم ماريا وقال لها ان التوأم معاهم ابن الموت الابيض ومقتول، وفي حد تاني على القطر بيخطط لحاجه وهو اللي قتله، وقال لها انه اتسمم واتقتل بنفس الطريقه اللي اتقتل بها المعازيم في فرح الذئب. وقفل باب العربيه بالشنط علشان تنجرين ما يوصلوش، ولقى افعى في قلب قفص ودي كانت مسروقه، والسم بتاعها بيقتل بنفس الطريقه اللي مات بيها ابن الموت الابيض، وبتخلي كل فتحات الجسم تنزف حتى العين. وبيهرب منها ليدي باج وبيروح تنجرين لليمون يفوقه، بيروح ورا ليدي باج اللي شغل دماغه وراح يتفق مع واحد يديله فلوس ويلبس اللبس بتاعه، ولقى تنجرين باب العربيه مقفول وضربه بالمسدس وفتحه، وافتكر انه وصل لليدي باج بس لقى واحد تاني لابس الكاب بتاعه ونضارته واتلهى في الالعاب الناريه اللي ضربها وطلع جري. بعد كده بيهدد يوتشي مالينكا لكن فكرته بالراجل اللي بيراقب ابنه، وكلمه كيمورا ابوه وساله ليه ساب المستشفى، فقال له انه لقى اللي زق ابنه من على المبنى وراح علشان يتعامل معاه بنفسه، وبيزعل ابوه منه وبتقفل له مالينكا المكالمه وبتقول له جرب كل الارقام علشان يفتح الشنطه وبتسيبه وتمشي. بعدين تنجرين بيفوق ليمون وبيقول له احنا نسلم اللي قتل ابن الموت الابيض ليه وهو هيسامحنا، فقال له ان مش ليدي باج اللي قتله. وبيجي لهم مكالمه من العصابه وبيقولوا لهم ينزلوا المحطه الجايه بالشنطه والولد، وبينزل لهم تنجرين لوحده بكل ثقه، بيسالوه على مكان الولد وليه ما نزلش معاه، فقال لهم ان هو مع ليمون في القطر، وليمون مسك ايده وشاور بيه كانه لسه عايش، وبيقول لهم تنجرين احنا هنلتزم بالخطه وننزل في محطه كيوتو، وبينطوا في القطر قبل ما يمشي. بيتفقوا مع بعض يدوروا على ليدي باج واللي يلاقيه يقتله، وراحت مالينكا عند ابن الموت الابيض وتفت على جثته، وساعتها يويتشي فتح الشنطه وراحت له وحطت في الشنطه متفجرات علشان لو حد فتحها، وقالت له ان هي عامله كده في المسدس اللي معاه ولو كان ضرب منه كان هو اللي هيموت، وقالت له ان الموت الابيض حاول 31 واحد قبل كده يغتالوه وقتلهم بالسلاح بتاعهم، علشان كده عملت المسدس يموت اللي هيضرب بيه، علشان كانت عارفه ان لو يويتشي حاول يقتله ما كانش هيعرف وكان هيقتله هو بسلاحه، وقال لها يويتشي ان هي خطه غبيه. بعد كده بيروح ليدي باج الحمام علشان يكلم ماريا
وبتقول له على جراح من المافيا اتسمم من قاتل اسمه هورنت بيستخدم سم افعى بومسلانج اللي بيخلي المسموم ينزف من كل فتحات جسمه، ولو ما خدش المصل في خلال 30 ثانيه بيموت. وده نفس السم اللي اتقتل بيه المعازيم اللي كانوا في الفرح وابن الموت الابيض. وبيستنتج ان الذئب كان جاي يدور على هورنت وينتقم منه، بيقول لها انه لو لقى هورنت ده وسلمه لتانجرين وليمون مش هيقتلوه. بعدها باب الحمام بيخبط وبيلاقي تانجرين، بيفضلوا يتخانقوا مع بعض وبيوقفوا ضرب لما بتخش عليهم البنت اللي بتبيع في القطر، وبيشتري منها ليدي باج ميه وبيلبس تانجرين في تمنها، ولما بتخرج بيحدفوا بالازازه في دماغه وبيكملوا ضرب تاني. وبيحاول ليدي باج يقول له ان هو عارف اللي قتل الولد لكنه ما سمعلوش، وكان بيحاول تانجرين يخرم عينيه بعصيان خشب وتليفونه رن، ووتروا ليدي باج وقال له يرد على المكالمه علشان ممكن تكون مهمه. وكلموا واحد من عصابه الموت الابيض وقال له ينزل المحطه الجايه مع الشنطه والولد والا هيموتوا كل اللي في القطر. وبيقول انه مش هيلحق يوصل لليمون قبل ما القطر يقف، وانه مبسوط ان ليدي باج هيموت معاه. بس ليدي باج قال له يا ترى هم عارفين شكل ليمون، ونزل ليدي باج يقابلهم معاه كانه ليمون، وبيقول لهم الراجل ده انهم ينزلوا في محطه كيوتو، وبيسالهم اذا كانوا فتحوا الشنطه. فبيتناصح ليدي باج وبيرفعها قدامهم بثقه، واتفتحت منه الشنطه غصب عنه ووقع منها هدوم، وجري ركبوا القطر قبل ما يمسكوهم. وبتأسف ليدي باج على الحركه الغبيه اللي عملها دي، وان هو كان عايزهم يصدقوهم بس. بعد كده ليمون بيكون بيتمشى في القطر وبيقابل مالينكا ويويتشي، وبيسالهم اذا كانوا شافوا راجل ابيض لابس نظاره عدى من هنا ولا لا، وكان بيشرب من الازازه اللي حط له فيها ليدي باج المنوم. فقالت له مالينكا ما شفناش حد، فقال لها طيب ما شفتوش شنطه فاضيه عليها لزقه على شكل قطر؟ فسالت يويتشي كانه عمها لو شاف شنطه مستندات عليها لزقه قطر ولا لا، فقال لها انه ما شافش، وقال لهم ليمون ما فيش مشكله. بس وقف وقال لها انت عرفت منين ان هي شنطه مستندات وانا ما قلتش؟ وقال لها انا كده لقيت اللي بدور عليه. وبتعيط مالينكا وبتقول له ان الراجل ده خاطفها علشان يطلب فديه، فقال لها انا بفهم في الناس كويس وعارف انك بتكدبي. وقال لهم انا ممكن اقتلكم انتوا الاثنين دلوقتي، او الاحسن احنا هنلعب لعبه هتغمضوا عينيكوا ونعد لحد 3 والبريء فيكوا يشاور على المسؤول، ولو رفعتوا ايديكوا مع بعض هقتلكم انتوا الاثنين. وبيعد لحد 3 وبيضرب يويتشي بالنار عشان مالينكا كانت مشاورة عليه. وجرته مع ليمون بعد كده الحمام العربية وبتقفل عليه الباب، وبيشوف ليمون المسدس في شنطتها وعرف انها كدبت عليه، وبدأ يدوخ وقع على الارض بسبب المنوم اللي شربه، وضربته مالينكا بالنار. وبعد كده ليدي باج كان واقف مع تانجرين وقال له لازم ننزل من القطر، فقال له انا مش هنزل من غير ليمون والشنطة معايا، فقال له انت حر، وكان هيسيبه وينزل بس منعه وقال له ان هو محتاج ضحية يسلمها للموت الابيض علشان يقول له ان هو اللي قتل ابنه. وبيلهي ليدي باج في الكلام وبيرميه بره القطر قبل ما الباب يقفل، وبيضحك عليه وبيطلع يجري تانجرين وبينط على القطر، بيكسر الازاز وبينط جوه تاني. وليدي باج بيلاقي تليفون بيرن وبيرد عليه، وبيطلع كيمورا ابو يويتشي وبيقول له على المحطه اللي هم رايحينها لو عاوز يقابل ابنه. وبيروح ياخد الشنطه من المكان اللي سابها فيه، وبيلاقي مع الذئب ظرف فيه صوره هورنت، وبتطلع بنت شافها في الفرح اللي كان فيه في المكسيك، وكانت هي طول الوقت اللي لابسه لبس الشخصيه الكرتونيه، وحقنت ابن الموت الابيض بسم وقتلته. وفجاه لقاها ليدي باج قدامه وبتحاول تحقنه بالسم علشان تاخد منه الشنطه، وبتقول له ان الفلوس اللي في الشنطه بتاعتها، وحد كلمها علشان تقتل الولد وتسرق الفلوس بتاعه الفديه. وبقول لها ليدي باج تقدري تاخدي الشنطه، فقالت له انت خلاص شفت وشي، وقعت الحقنه على ايده، فقام شايل الحقنه بسرعه وحقنها بيها، ووقفوا يبصوا لبعض قبل ما مفعول السم يبدا. ولما طلعت المصل شدوا منها بسرعه وحقن بيه نفسه وسابها تنزف وتموت قدامه. بعد كده تانجرين بيلاقي ليمون ميت في الحمام وبيزعل عليه جدا وبيلبسه السلسله بتاعته وبيجهز مسدسه وبيمشي. وبعد كده بيتكلموا الموت الابيض وبيقول له انه عرف ان ابنه اتقتل والفلوس اتسرقت، وقال له انا هقتلك انت واخوك. فقال له تانجرين ان النهار هيطلع وانت مش هتعرف تقتلني في عربيه مليانه شهود. وبص لقى العربيه فاضيه حواليه، وقال له انه اشترى كل التذاكر لحد اخر محطه، وشاف قدامه مالينكا وسالها رايحه فين، فمثلت عليه كالعاده وقالت له يساعدها علشان ليدي باج كان خاطفها وقتل ليمون ويويتشي، وبتفضل تعيط. فقال لها تهدى وتمشي وهي حره تروح في اي مكان، بس بص عليها ولقى لازة قطر من اللي كان بيلزقها ليمون على اللي بيلاقيهم خطر، وقال لها انت اللي كنت عامله كل المشاكل دي في القطر وقتلت ليمون. وكان لسه هيقتلها بس لقت ليدي باج جاي وقالت له الحقها، وجري مسك منه المسدس وضربه بالنار بالغلط في رقبته، وحاول يقول له عليها قبل ما يموت بس ما فهمش منه حاجه، وخدها وقال لها ان هو هيحميها وهينزلوا المحطه الجايه. وبيقف القطر وبيركب ابو يويتشي، وبينزل ليدي باج وبتمثل عليه مالينكا ان هي مش عارفه تاخد شنطتها علشان يركب معاها تاني، وبيروح معاها لمحطه كيوتو، وبيرجعوا يركبوا وبتقول له ياخد المسدس ويقتل الراجل اللي مستنيهم هناك.
وبيسمعها ابو يويتشي وبيعرف صوتها وبيروح يقعد جنبهم، وبيقول له ليدي باج يسيبهم ويروح يقعد بعيد، بس بيرفض فبيشيل الشنطه علشان ياخدها ويمشي. وبتلدغه الافعى اللي كانت سايبها طول الوقت ده في القطر، وبيطلع يجري على الحمام علشان يخلص منها. وبياخد كيمورا شنطه مالينكا وبيقول لها انت ليه زقيت حفيدي من على السطح، فقالت له ان هي عملت كده علشان تخلي ابنه يقتل الموت الابيض في محطه كيوتو، بس هو فشل وهتلاقيه ميت في الحمام بعد عربيتين. وبتقول له ان زمان حفيده دلوقتي مات، فقال لها مين قال لك اني سايبه من غير حمايه، وبعت واحده قتلت الراجل اللي كان بيراقبه، وقال لها ان حفيده في امان وابنه لسه عايش. فخدت مالينكا شنطتها وطلعت تجري وقالت ان هي هتقتله بنفسها. بيروح ليدي باج يقعد جنب كيمورا وما بيحصلوش حاجه من سم الافعى بسبب المصل اللي خده من هورنت. وبيحكي له كيمورا قصه وبيقول له ان هو كان في منصب عالي في عصابه مينيجيشي، والموت الابيض لما ظهر خد مكانه، ونصح مينيجيشي ما يثقش فيه بس ما سمعش كلامه، وفي يوم من الايام خانه وقضى على عصابته كلها. ولما هرب كيمورا ورجع بيته لقى مراته مقتوله، وفضل ابنه يوتشي عايش، وفضل سنين يخطط ويدور على طريقه ينتقم بيها من الموت الابيض لكنه ما عرفش. وقال لليدي باج ان مش حظه الوحش اللي وصله لهنا، وان قدره هو اللي وصله. بيقول له ان الموت الابيض هيركب القطر ده في محطه كيوتو، وهو عاوزه يلاقي ابنه وينزله من القطر وهو هيتعامل معاه. وبيروح الحمام اللي فيه ويتشي وليمون وبيلاقوهم عايشين لسه، وبيعرف ليمون ان تانجرين مات وبيزعل عليه جدا وبيقعد جنبه. وبعدين بيروح يتخانق مع ليدي باج علشان عرف ان هو اللي قتله، وبيحوش ويتشي وبيقول لهم كيمورا انهم لازم دلوقتي يساعدوا بعض والا هيموتوا كلهم. بيقعدوا مع بعض يتفقوا على خطه، وبيقول لهم ليدي باج انه هيوفر لهم وقت. وبيوصلوا محطه كيوتو وبيكون الموت الابيض مستنيهم هناك مع عصابته. وبيركب القطر وبيقابل مالينكا اللي بتطلع بنته، بترفع عليه المسدس وبتلومه وبتقول له ان هي كانت تستحق يهتم بيها اكتر من اخوها. وبياخد منها المسدس وبتقول له يقتلها علشان عارفه ان هو لو ضربها هيقتل نفسه، بس ما بيسمعش كلامها وبيسيبها ويمشي. ورجالته بيقولوا له انهم لقوا ليدي باج وكان نازل يسلمهم الشنطه، وبيسالوا عن اللي معاه فقال له ان كلهم ماتوا. وبيقول لهم يفتحوا الشنطه ويفتشوا القطر، وبيسالوا ليدي باج هو ليه اتعاقب معاه هو وليمون وتانجرين وهورنت علشان يركبوا القطر، فقال له ان هو ركبهم كلهم القطر علشان يقتلوا بعض. وسأله ليه بتعمل كده، فقال له ان في حد حاول يغتاله بس قتل مراته مكانه علشان كان في 2 قضوا على عصابته في بوليفيا وما كانش مع مراته في اليوم ده بسبب كده. وفي جراح محترف كان هيعمل لها عمليه علشان ينقذها بس حد سممه قبل العمليه بيومين. وقال له ليدي باج بس انت لما جبت هورنت قتلت ابنك، فقال له ان هو كان عاوز يخلص منه بسبب مشاكله، وامه في اليوم ده كانت رايحه تخرجه من السجن، وانا جبتكم هنا كلكم علشان اقتلكم بس فاضل بس اللي قتلها وهو كارفر. وبتخض ليدي باج وبيقول له انا مش كارفر، بس ساعتها الشنطه اتفتحت وانفجرت فيهم. وبيبدا يويتشي وكيمورا يقتلوا في افراد العصابه واحد واحد. وبيمشي ليمون بالقطر وبيروح له ليدي باج وبيقول له يوقف القطر، فبيقول له ان هو مش عارف. وبيروح لهم افراد من العصابه وبيتعامل معاهم ليمون وبيقول له ليدي باج يوقف هو القطر. بعد كده بيقابل كيمورا الموت الابيض وبيقول له يبعد عن طريقه بدل ما يحصل مراته، وبيتضربوا مع بعض بالسيوف. وبيحاول ليدي باج ان هو يوقف القطر لكنه ما بيعرفش لحد ما بيخبطوا في قطر تاني، وبيتدمر معظم القطر. وخد ليمون واحد كان هيقتل ليدي باج ونط بيه في الميه. والموت الابيض ساعتها كان خلاص هيقتل كيمورا بس ليدي باج سحب فرامل الطوارئ ووقع الموت الابيض بسببها، وخد مسدسه تاني بس حدفه يويتشي بازازه ميه قبل ما يقتل ابوه. وبيضربوا كيمورا بسيفه والقطر بعد كده بيخبط في حاجز وبيفضل يتقلب بيهم لحد ما بيبقى حته خرده. وبيقعد ليدي باج وبيتقفل لما بيلاقي الموت الابيض لسه عايش ورايح عليه، وبيقول له تاني ان هو مش كارفر وانه ما قتلش مراته. بيقول له انا بس بسد مكان كارفر علشان كان تعبان وما قدرش يعمل المهمه دي. وبيضرب عليه بالمسدس بتاعه بس بيلاقي المسدس فضي، طلع المسدس بتاع مالينكا علشان يضربه بس قتل بيه نفسه وفجر دماغه. وبكده بينتهي الموت الابيض. وبيمشي ليدي باج مع يويتشي وكيمورا بس طلعت لهم مالينكا ومعاها سلاح وكانت هتقتلهم بس خبطتها عربيه، وبيكون ليمون هو اللي سايق العربيه دي. وبتروح ماريا مديرة ليدي باج علشان تنقذه وبتنصحه المهمه الجايه يبقى ياخد معاه المسدس بتاعه، وبيمشوا هما الاتنين. وهنا بيكون خلص فيلمنا. يا ريت لو عجبك الملخص ده تدوس لايك وتعمل اشتراك في القناه، وبستنانا في ملخصات تانية. سلام.